وراه فيه les poches تاني، فيه الجيوب. شباب شباب شباب، ديهم ما تندنيش. Normal normal كلشي يجي. ها شوفي شحال شباب، شوفي شتي جميل رائع يا للهولي. شفتي؟ عندك ف l'aubergine. يا لطيف من بوبيات حق الطاسيله تاع باباك. اخ قلبي قلبي. اي ما دخت، اي ما دخت. وياي ضربت رجلي تاني. ويا ربي دخت. انا البوبيات هذوما هما اللي حيقتلوني. انا كل ما نجيب بوبيه حق ربي ماني قادرة نضحك خلاص، والله العظيم الا دخت. اخ تشوكيت. ولا لا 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 تشوكيت والله sérieux، مانيش نتمسخر حتى الضحك والبصاله صاي. انا البوبيات هذوما هما اللي حيقتلوني، ما حيجلطوني. باش نجيب بوبيات، كل ما نقول باش ندخل بوبيات. يا قسما بالله ما راهي قعدتها. هذه حق الطاسه تاع باباك. نحي لي روبتي، نحي لي روبتي وقاودي خرجي. ها خرجي، ها خرجي، ها خرجي سيدي. انا تهنيت بهذوك البوبيات اللي عندهم وجوه، كانوا يهبلوني، يمشوا ورايا يخلعوني، نطلع راسي هكا يخلعوني. اقسم بالله ما عنديش زهر في البوبيات. نحيت تاع الريصان، قلت هذا، قلت هذه ما عندهاش راس، يعني ما يقدروش يسكنوها الجنون. عشت من عشت من تبعتني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. هيا صي بالك بالك اش ما كاين هنا ولا. يا لطيف يا لطيف، انا غير هاد الصوالح نخافو ما نحبهمش. يا خاه يا خاه.